صباح الخير، أتمنى كلكم تكونوا بخير. وأهلا بيكم في حلقة جديدة في البودكاست. طبعا قبل ما أبدأ أنا بفكركم إنه كل البودكاست ده الحلقات بتاعته بتكون موجودة على الموقع بتاعنا وعلى الابليكيشن. لو حد عايز يذاكر البودكاست ده كدرس. تمام. وطبعا في سبتايتلز مع الفيديو. النهاردة أنا حابب أتكلم عن موضوع إزاي نوصف حاجة كانت موجودة في الماضي، لكن دلوقتي مش موجودة، أو حاجة أنا كنت بعملها قبل كده بس دلوقتي ما بعملهاش. تمام. اللي هو زي في الإنجليزي يعني زي not anymore أو no longer. تمام. إزاي أقول حاجة زي كده؟ في مصر بنستخدم الفعل بقى، لكن بنستخدمه منفي. يعني مثلا أنا ما بقتش أحب التلفزيون، أو أنا ما بقتش أحب أتفرج على التلفزيون. يعني طبعا إيه، I don't like to watch TV anymore. تمام. ف دايما بنستخدم الفعل بقى، لكن منفي. طبعا التصريفات بتاعت الفعل بقى مع النفي هي أنا ما بقتش، أنت ما بقتش، أنتي ما بقيتيش، هو ما بقاش، هي ما بقتش، هما ما بقوش، انتوا ما بقيتوش، احنا ما بقيناش. تمام. طبعا دي التصريفات. طبعا احنا بس في النفي بنزود ما قبل الفعل، وبعدين حرف الشين بعد الفعل. فدي الطريقة اللي بنقول بيها، اللي بنوصف بيها حاجة كنا بنعملها في الماضي، لكن دلوقتي مش بنعملها. هقول شوية أمثلة. هو ما بقاش يروح المدرسة. تمام. أو هي ما بقتش تحب تروح المكتبة. أو إحنا ما بقيناش نتقابل كتير. أو هما ما بقوش يروحوا الشغل بالتاكسي مثلا. فدي كلها أمثلة. طبعا معناها إن دي حاجة كانت موجودة في الماضي ودلوقتي مش موجودة. بس أنا بفكركم بحاجة ليها علاقة بالفعل بقى. الفعل بقى في مصر هو معناه to become. تمام. وده مختلف شوية عن الفصحى، لأن في الفصحى بقي أو يبقى هي الفعل to stay. تمام. لكن احنا في مصر بنقول يقعد. يعني مثلا أنا قاعد في الشقة هنا، أو في أوتيل معين، أو في فندق معين، فهنا ده معناها I am staying. تمام. فالفعل بقى في مصر بيكون معناه زي الفعل أصبح في الفصحى اللي هو to become. أتمنى الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم، وأشوفكم الحلقة الجاية.